في عام 1831 حصل وباء الطاعون الذي فتك بالكويت والخليج والكثير من دول العالم. انتشر وباء الطاعون في الكويت بدرجة كبيرة، ففي سنة 1767 كان عدد الشعب الكويتي في ذلك الوقت 10,000 شخص. وفي سنة 1831 عندما جاء لهم مرض الطاعون أصبح عدد الشعب الكويتي لا يتجاوز 4,000 شخص، فقد فتك مرض الطاعون ب65% من الشعب الكويتي وقتها. وهذا لا يقل عداوة وشراسة بالذي حصل مع الدول العربية والخليجية والعالم في ذلك الوقت. وعندما جاء مرض الطاعون للكويت في عام 1831 جاء لهم في وقت الشتاء، ومن المعروف أن الجو البارد يقوم باحتضان الفيروسات. وبعدما تعدت 3 أشهر وانتهى الشتاء ودخل عليهم الصيف انتهى هذا المرض. ولكن ما حدث خلال فترة 3 أشهر كان صعبا للغاية، فمرض الطاعون أخطر من الكورونا التي نعيش فيها اليوم بمئات المرات، فهو مرض فتاك يقتل أي شخص بسرعة كبيرة جدا. وفي ذلك الوقت لم يكن يوجد له علاج، ولم يكن يعرفوا ما هو علاجه. وفي وقت الشتاء كان أهل الكويت معروفين قبل أن يكون هناك نفط أنهم بالشتاء يسافرون ببعض البضاعات بالسفن إلى عدة دول مثل الهند والصين ليتاجرون فيها ويسترزقون الله، وكذلك يأخذون بعض البضاعات ويرجعون بعد 3 أشهر إلى الكويت مرة أخرى ويسترزقون الله فيها. فكان يذهب في تلك السفن مجموعة كبيرة من الرجال، والذين يبقوا داخل الكويت أغلبهم من النساء والأطفال، وبعض الرجال الذين هم من أهل البادية الذين يذهبون للصحراء، وكذلك بعض التجار الذين يذهبون إلى سوريا والعراق والدول الأخرى ويرجعون على بداية الصيف أيضا. والنساء والأطفال الذين بقوا داخل الكويت تعرضوا لمرض الطاعون، وقد قتل منهم أكثر من 65%، لدرجة أن هؤلاء الرحالة الذين أتوا من السفن ومن البر بعد 3 أشهر رأوا أن الكويت كأنها بلد أشباح، فالناس ميتين في بيوتهم ولا أحد يمكنه أن يخرجهم خوفا من أن ينتقل لهم عدوى مرض الطاعون. والذين نجوا كانوا مختبئين داخل البيوت، وكان عددهم قليل جدا، وكانوا يمنعون أي شخص من أن يدخل أو يخرج من البيت، لدرجة أنه كانت هناك زوجة أحد الأبناء بأحد البيوت معهم داخل البيت ومنعوها من الخروج أو حتى زيارة أهلها، لكنها كانت خائفة على أهلها وكانت تريد أن تراهم وتزورهم، وقالت لهم عليكم أن تدعوني أخرج، أريد رؤية أهلي. فقاموا بإنزالها بحبل من فوق السطح وقالوا لها تحملي ما يحدث معك. فذهبت لأهلها ووجدتهم كلهم قد ماتوا بالفعل بالطاعون. ثم رجعت مرة ثانية لنفس بيت أهل زوجها وكانت تريد أن تدخل مرة أخرى، فرفضوا أن يدخلوها وقالوا لها أنت من المؤكد أنك أصبت بالطاعون. وفعلا توفيت في اليوم الثاني بنفس المرض. فكانت تلك الفترة فترة صعبة جدا على أهل الكويت، وكذلك على دول الخليج والحجاز والعراق وباقي دول العالم، ولكنها انتهت حمدا لله. والذين نجوا قاموا بتأسيس البلد من جديد. ولكن ليس هذا كان نهاية الأمراض والوباء، كان يوجد مرض ثاني هناك يسمونه الرحمة أو سنة الرحمة، والذين أطلقوا عليه هذا الاسم هم أهل الكويت وأهل النجد، وقاموا بتسمية هذا الوباء باسم الرحمة أو سنة الرحمة لأنه كان بالنسبة لهم أضعف من مرض الطاعون الذي مر عليهم قبل أكثر من 93 أو 97 سنة قبل عام 1919. وكان هذا الوباء يسمى الوباء الأسباني أو الحمى الأسبانية، رغم أنه لم ينتشر من أسبانيا ولكن انتشر من
أمريكا، وانتقل عبر التجارة إلى الدول الأوروبية حتى وصل إلى أسبانيا، لكنهم أسموه بالحمى الأسبانية لأنه في ذلك الوقت كان من الممنوع على الصحافة العالمية أن تتداول هذا الموضوع أو الخبر لكي لا يفزعون الناس ويصبح هناك هلع وخوف، ما عدا الصحافة الأسبانية الذي كان لديهم حرية كبيرة جدا في تداول هذا الموضوع، وهم الوحيدين الذين تابعوا قضية هذا الوباء الذي يعرف الآن باسم أنفلونزا الخنازير. فقد انتشر مرض انفلونزا الخنازير ودمر العالم، وقد مات بسببه ما يقارب من 50 إلى 100 مليون شخص. ففي تلك الفترة لم تكن تعرف الناس ما هو نوع ذلك المرض، يعرفون فقط أنه ليس مرض الطاعون لأنهم قد مر عليهم تجربته، أما هذا كان نوع جديد بالنسبة لهم ولم يتمكنوا أيضا من مواجهته، لدرجة أن دول الخليج والدول العربية أصبحت لا يمكن لأي شخص بها أن يفتح محله، ولا يوجد أي أحد يمكنه الخروج في الشوارع، ولا توجد زراعة ولا يوجد رعي للغنم. وكما تعرفون هم كانوا يعيشون على الزراعة وعلى رعي الأغنام، لكنهم تركوا كل شيء بسبب هذا الوباء، وقد بدأت الناس تموت ليس بسبب المرض ولكن بسبب الجوع. ولكن حمدا لله لم يستمر هذا المرض معهم إلا 3 أشهر فقط مثل مرض الطاعون. وفي عام 1931 انتشر مرض الجدري في الكويت بطريقة كبيرة، فقد قضى على أكثر من 7000 شخص وغالبيتهم من الأطفال، لأنه إذا أصاب الطفل فيموت في وقت قصير، ولم يكونوا في الكويت في ذلك الوقت على علم بهذا المرض، ولم يكن لديهم علم بموضوع المناعة أو غير المناعة، حتى أنهم أخذوا العلاجات من دول مثل الدول الأوروبية، وكان النقل في تلك الفترات عن طريق السفن. وقد تأخرت تلك السفن لدرجة أن الحكومة الكويتية في ذاك الوقت طلبت من مدير البلدية المرحوم سليمان العدساني أن يتصرف ويتخذ أي قرار يمكنه إيقاف هذا المرض، فقام بإبعاد وإخراج الإيرانيين من الكويت، لأنهم اكتشفوا أن مرض الجدري عندما دخل الكويت دخل عن طريق التجار الإيرانيين والسفن التي كانت تنقل البضائع من إيران إلى الكويت. وبعد فترة ولله الحمد انتهى هذا المرض، وبدأت الناس تبدأ حياتها من جديد. وما نحن نعيش فيه اليوم من وباء الذي اجتاح العالم أجمع وهو الكورونا سينتهي حتما بالكثير من الدعاء. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.